أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من سبحان الله سبحان الله. أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء سبحان الله سبحان الله. وحسن أولئك رفيقا. وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله مولانا